السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم، اوضاعكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قرب قرب شان معلي صوتنا بالشارع. اليوم محل اسمه دوزنباخ مساوي تنزيلات حلوة على الأحذية، نسائي ورجالي ولادي نسواني، كله، كل الأحذية، مو كلها كلها، 90% 50% تنزيلات. تمام؟ تاخذ قطعة 50%، تاخذ قطعتين يعطيك واحدة ثالثة ببلاش، تشتري قطعتين 50% عليهم عرض، تاخذ قطعة كمان لازم يكون عليها عرض 50%. وتيجي على الحساب بيجي بنقي هو ارخص قطعة الموجود على الكاشير على الكاسة، بنقي ارخص قطعة بيقول لك هي مجانا، والثنتين هذول تدفع حقهم. تمام؟ خذ قطعتين والثالثة ببلاش. حاولوا تنقوهم كلهم غاليين عشان ما تروح ببلاش على الفاضي. دوزنباخ، بكتب لكم اسم المحل بالتعليق الاول، بثبت لكم اياه، بس تضغط عليه تكتب مدينتك دوزنباخ بيطلع لك اقرب نقطة عليك موجود المحل وكله ماركات فخمة. ما بدي منكم شيء، بس ادعوا لنا واعملوا مشاركة للفيديو، خلي الاخوان يشوفوه اكثر مشان يستفيدوا من العرض. من هون لشيء اخر، اترككم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله.